السلام عليكم. اليوم نروح الولاية تاع ميلا لنقف على الأشغال تاع إنشاء طريق جديد بمنطقة بين حيطان في بلدية زغاية، إذن في ولاية ميلا. وهذا الطريق الجديد اللي يمتد على مسافة 16 كيلومتر هو راه قيد الإشغال وراه محل زيارة والي ولاية ميلا. إذا نترككم تتابعون يعني تفاصيل هذه الزيارة، وإن شاء الله المشاريع هذه تاع فك العزلة على البلديات وخاصة في المناطق الجبلية في ولاية ميلا شيء جميل. إن شاء الله تتواصل هذه العمليات في كل المناطق الجبلية المعزولة خاصة. وأترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم. راك retard، راك retard. راني قلت هذا درته في الصباح. لا لا هذا بالك هنايا plus loin nous avons compté l'évitement تاع الدار. بركة ما تطبق لي ودير لي كلاتريمي petite modification petite كذا petite كون درت عليك ما lancer هذه ما lancer double voie ما lancer la trémie. كون عاقل. c'est profil mixte. غادي نقول لك كون عاقل استعقل. profil politique هذاك ال théorie تاعك ما ديرهاليش. Profil mixte c'est à éviter. C'est toujours instable les profils mixtes كيما في l'étude. كاينه une section تاع لوعس. C'est combien؟ تفهمنا بلي تعطيه مرة. هذاك engagement. وين؟ لا لا كلمة تاع الرجال هذا ما نعطيها شحال قبل يدير؟ واحد 6 mois 7 mois الا كان ما لقيناش مشاكل مع الملاك. Oui ما كاينش مشاكل، عندك problème انا هنا. بركا يعيط لهم باش لا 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 على بالك la procédure كيفاش في البلدية. اذا كان ما كانش اعتراض حنا رانا on va mettre le paquet تاع ال matériel كامل تاع الطرس. لا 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 كان يقلعوا les obstacles ما هو. Comme celui qui est منين راسي. خبرة au même titre que des autres. Les autres là, ils ont des ils vont terminer tout de suite. Rapide, rapide. Ah, c'est bon, ça.